المعدة فيها الفتق، وباقي التحليل عاد يخرجوا ان شاء الله واحد السيمانه. قلت له ال programme ديالي شنو قلت؟ قلت حمد الله ونشكره، حمد الله ونشكره. قريت سورة الفاتحة وقريت ايه الكرسي باش غندوز العمليه. قلت شاف فيديو ودرت لي like ودرت تعليق، كتبت الله يشافيك خويا نور. جات الدكتورة قالت لي 3 شهور عندك الانسولين، من بعد نشوفوا شنو غيوقع عاوتاني. لا ما هبط السكر غنعطيك برا اخرى عاوتاني زايد على هادو. هاد البراوي شنو هما؟ السيروات ها هما، كلشي موجود. تحاليل. كلشي موجود. شوف. دوك الناس اللي تيقولك حنا مظاهره، شوف شوف باش تعرفوا السيد راه مطالب يا سيدي ربي، السيد راه مريض بصح، راه ماشي جايين حنا الاوراق راه تيكونوا صغار ديال المرضى الصغيرة، ولا شي اوراق كبار عارفه مرضى كبيره. كاينه ولا لا سي توفيق؟ شو الاوراق؟ قلت لي اش هادو؟ ديال bancaire. واو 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 واو، تا شو السيد الدراري، تا شو انا قريت. لا لا. كلشي. لا، انا نقدر اقرا، الله يحفظك سيدي. نشرح الاخوان باش يفهموا شنو هذا الشيء هذا بكل صراحه، بكل صراحه. شحال في هذا الساعه؟ شحال في الساعة باش يدق شحال البرا؟ الساعة؟ شحال؟ خاصو يدق البرا. واحد شوية نقول لك وحده. شحال في الساعة؟ هرا شحال في هرا الساعة؟ هرا هرا. كتعرف تدق سي تقول توفيق؟ دير. ما العصر، العصر. أنا عندي. ال programme. لا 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 لا، لا البرا البرا البرا. بلاش بلاش بلاش، خصني نبدا مع العصر. العشرة. هاي، هاي. العشرة. شوف اعطيك. هاي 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 هاي. خاصني نجيب لك هذاك. لا، كلشي كاين تما. هاك هو الساك. هاك شويه، شوف. ديما البرا تبقى تقلب لا تعود تكون خاويه، راه حيت البرا لا دقت خاوية راه يموت. اخوان شوف، احنا جينا غنوضحوا للاخوان باش يفهموا شنو الاجراء اللي خدا نور الدين والمرض اللي خدا نور الدين، باش نتفاهموا على واحد المساله. هذا التحليل اللي دار والسكارير اللي دار نور الدين على حساب القفص الصدري، ها هو الاخوان. هادشي علاش كنشرحوا حنا، علاش جينا عند الياس حنا، غير باش نوروا الراي العام، باش الناس تفهم، باش الناس يعرفوا، باش ما يكونش واحد التواطؤ. وحنا الحمد لله ما خايفين حتى من شي واحد، كنخافوا من الله سبحانه وتعالى. كنبينوا الاخوان ديالنا باش يفهموا، باش حتى اللي هضر خايب وهضر بدون دليل تنقولوا الله يسامحك لانك ما كنتيش عارف. هذا التحليل ديال القفص الصدري ياك. هذه التحليله ديال الاولى اللي دخل بها نور الدين، دخل بها للسبيطار، ها هي فيها 4.13 ديال السكر. وهذا الشيء كنشرحوه للاطباء والاطباء اللي فاهمين هذا الشيء هذا. اخويا. لا لا، انا ندوق لك. خلي خلي، لا لا، انا كنعرف ولكن من الاحسن ندوق. شوف، هذه ديال السكر 4.13، هذه دخل بها النهار الاول، وكان عنده 16 في الخزان. ثلاث المرات هذه في النهار. 16 في الخزان. 10 10 خصني نحسب 14. الدراري، نور الدين الشينوي كيدق هذه ثلاثة المرات في النهار، وهذه يوميا مع 10 الليل خاصو يحققها على 14 دابا. على 14. 14. 14 في الاخر، 14 في على الاخر. 14. هكا شوف هذه. طن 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 ضروري توفيق، حيد الاوراق تبعتك. لا. لا، خلينا مع هذه العشرة، العشرة هذه وربع. الاخرى، هذه الاخرى. 10:15. هذه الاخرى، هذه ديال جرثومة المعدة 4 4.59، غير باش الاخوان يفهموا ويعرفوا الحالة الصحية ديال نور الدين بكل صراحه. لا، hop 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 hop. دير رسالة الياس، فهمتيني؟ عرفت. ومازال ان شاء الله نعطيو لكم هذا الشيء بالتفصيل باش يفهموا الاخوان. اش اش اجي سي توفيق. نعم خويا. سي اجي هنا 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 هنا، فين مدقوقه الاخرى. لا لا. ما تبقاش تلعب باش ما يبقاوش البلايص بزاف، البراوات يبقاو لينا هنا في الفوق البرا انت الاخرى. في 14. هكا عبر تاكد. حيدك الراس، حيد الراس. بسم الله. يا بسم الله، توكل على الله، بسم الله. صبر اخويا نور الدين، صبر اخويا نور الدين، صبر اخويا نور الدين. صافي، ما كاين والو. هدا هدا هدا. صافي، حيد، الحمد لله. جمع هذاك الشيء. مين؟ هذه كدوكا بالليل. هذه ديال 14 بالليل. البرا كانت في الثلاجة ياك؟ لا، كنت جايبها من الثلاجه حيت برافو، حيت دابا خويا ما كيقرا على شي الطب. قرعه ديال الماء الياس، شي حاجه. كاين. عطينا. كاين شي حاجة بحال ديك الثلاجه. بسم الله. دابا حيت خويا الدراري كيقرا الطب، مني شاف البرد قال لي خاص عندك كيموت. شعلتي التلفازه كاع ما حليتي الثلاجه. التلفازه شعلات السي توفيق. نعم خويا. Télécommande، التلفازه شعلات السي توفيق. هاي وراك شي بوط. لا ما وراكش. لا هي شي شعلات. سمعتي؟ نعم خويا. الاخ ديالي ما كيقرا الطب. متبع مواكب. مني شاف البرد كينا ليه قال لي راه خاصها تكون بارده. قلت لي لا راه بارده، راه جايبها في الثلاجه. صافي مزيان مزيان. اصلا خاصك شي في الثلاجه. خاصك شي حاجة حلوه. لا خاصك شي حاجة حلوه، خاصك كوكا. خاصك كوكا. لا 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 ما خصوش. خاصو كوكا. خصو يبعد على السكر دابا. السكر خصو يبعد. لا حيت ملي يدق بحال هكا نور كمل لنا السيارة السي توفالي. كما قلنا الاخوان باش يفهموا واحد المساله، هو ان المرة الاولى قبل ما يجي نور الدين عند الياس، انا والدكتور مهدي بعد الاتصال ديال وتحياتي للاخ المهدي، الدكتور المهدي اللي هو ابن مدينة خريطيره والان هو في مدينة سيدي يحيى، عنده واحد ال pharmacien تما. هذاك هو اللي اتصلنا به، وقبل ما هادشي قبل ما يجي نور الدين عند الياس كانت الحالة ديالو بدات تدهور، ضعاف واحد الشكل كبير. اتصلنا به قلت له راه نور الدين بغينا نديو نعبروا ليه tension، السكر، مسائل، شفتوا الحالة ديالو ماشي هو هذاك، وتدهورت وبدا تيضعف. هذيك الساعة نور الدين كان مخلوع، ما بغاش يجي معنا، ما بغاش يمشي معنا للطبيب. ملي ما بغاش يمشي للطبيب دازت واحد المدة، دار الفيديو ديال الكرا. هذاك الفيديو ديال الكرا لبس فيه واحد الفوقية طاقية، السيد ولا تتبان عنده 56 60 عام، بحال حسني مبارك في الاخر. الصورة ديال مول الكرا اللي كنهزوها هذيك تهزات وهي اللي نوضوا عليها المشاكل. وكاين اللي مونطا واحد التصويره ديال واحد رقيق محطوط في السبيطار وداير الراس ديال نور الدين. هذاك كل واحد ولا تيدير شي حاجة. تما جا نور الدين عند الاخ الياس. لا انا اللي دويت معاه. نعم انا اللي دويت معاه. نعم. صراحة نعم هو واحد الانسان اللي باش ما كيرضاش، واخا مسكين في لحظة ضعف وكذا ما جاش دوا معايا. انا ملي شفت داك التصاور وشفت الفيديو راه قلت اش كاين. قلت انا مديت يدي المساعدة لشي واحد. مديت يدي المساعدة لشي واحد. حتى واحد ما كيمد يد المساعدة لشي واحد. بنادم كيمد يدو الله عز وجل، حيت معانا الله الله الله. ما دابا انا كنت حكمت انا ب6 شهور. نعم. كون راه نور الدين مات ولا شنو طرا ليه. نعم. ولا حنا ندويو باش ندويو. الحمد لله. شوف.